بدي اعرف مرتي شو عم تساوي، صار لها 3 ساعات بالمطبخ. والله طيرت لي عالي، في روايح حلوة بس ما بعرف شو عم تساوي. هلا بتكون قالت لي بطاطين وقاعدة عم تسلم، ولا قوم شوفها. يا حلو حظي حلو، انا شفت عيونك عالبطاطا البطاطا على المطبخ. انا شو جابني على المطبخ؟ صار لك 3 ساعات بالمطبخ، شو عم تقلي بطاطين؟ صار لك 3 ساعات، مو معقولة انت بطاطين، لك بس شامم روايح. انت عم تقول سويت لك شوربة شعرية، ايه؟ بطاطا مقلية وصينية بطاطا بجاج. تعال شوفوا، تعال شوفوا، تعال شوفوا هذا شو هذا مهنا؟ ايه والله بطاطا بالفرن. ها شفت شلون عم تغلي نار؟ هي وهي الشوربة، شوربة بشعرية، شايفين؟ عالبطاطا البطاطا يا عيني عالبطاطا.